ميدو، ايه رايك في ماتش كوبرا وولف؟ يعني طبعا الكوبرز فرقه جامده جدا من اول، يعني فرقه تقيله، يعني 5-1 فرق كبير جدا في المستوى بين كوبرز وولفز. وولفز بداوا الماتش كويس، ولكن كوبرز بينوا ان في فرق مستوى فنيا وفاهمين بعض ومتجانسين وبدنيا، ولغايه اخر الماتش بيجروا وما اكتفوش بعدد الاهداف اللي احرزوها. الكوبرز فرقه جامده جدا. الدوم علق علقه كوره برضه مرشحه برضه مرشحين طبعا.